وفي مستقر رحمتك إخوانا على سرر متقابلين. في الحديث الصحيح الذي يرويه الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم أو ذات ليلة، فإذ هو بأبي بكر وعمر، فقال: ما أخرجكم من بيوتكم؟ قالوا: يا رسول الله والله ما أخرجنا إلا الجوع. قال: وأنا والله أخرجني الذي أخرجكما. فانطلقوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بستان رجل من الأنصار يقال له أبو الهيثم بن الديان، فاستقبلته امرأة صاحب البستان وأدخلتهم إليه، ثم أتى أبو الهيثم فإذا برسول الله وأبو بكر وعمر، قال: الحمد لله والله ما أحد أكرم مني ضيفا الليلة. ثم أقبل بالماء وأخذ المدية وقطع لهم عذقا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا جنيت لنا؟ قال: يا رسول الله والله إني أريد أن تأكلوا من تمره ورطبه وبسره. ثم أخذ المدية ذاهب إلى شياه له، قال: إياك والحلوب، يقوله صلى الله عليه وسلم لعلمه بمنفعتها لأطفالها ومنفعتها لأهل البيت. فذبح لهم، ثم قرب لهم اللحم والرطب والتمر والبسر والماء البارد فأكلوا منه. فلما انتهوا قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم. خرجتم من بيوتكم أخرجكم الجوع، فما لبثتم إلا ووجدتم التمر والبسر والرطب واللحم، لتسألن عن هذا النعيم. عباد الله، نحتاج أن نعيد النظر في علاقتنا مع النعم وننظر إليها من منظار إسلامي. فمن الأمور التي تنمي فينا جانب النظر إلى النعم وإعادة مركزيتها في حياتنا، ألا وهو استشعار وجود النعم. إن إلف النعم يا عباد الله جعلنا ننسى أن هذه نعم من الله عز وجل يهبها من يشاء وينزعها عن من يشاء. استشعار النعم يا عباد الله يكون بأمرين: أن نستشعر ما كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وهم خير الجيل وهم خير من وطأ الثرى. فتأملوا في هذا الحديث: يخرج رسول الله وصاحبيه لا يخرجهم إلا الجوع. وفي الحديث الآخر الذي يرويه عروة بن الزبير تقول عائشة رضي الله عنها: والله إنه ليمر الهلال والهلالين والثلاثة الأهلة ما يوقد في بيت رسول الله نارا. فيقول عروة: فما كان أكلكم يا خالة؟ ما تأكلون؟ قالت: الأسودان، التمر والماء. وفي الخندق يجوع أصحاب رسول الله فيربط كل شخص منهم على بطنه الحجر ويربط رسول الله الحجرين. فنحن نتأمل كيف كانت النعم، ما هذه النعم العظيمة التي نعيشها ولم يدركها أصحاب رسول الله، ولم يدركها خير جيل، ولم يدركها خير من وطئ الثرى. فبذلك نستشعر أهمية ومركزية وقيمة هذه النعم. نستشعر ذلك يا عباد الله بأن نتأمل النعم التي نعيشها، النعم التي نصبح ونمسي فيها. فمن النعم العظيمة التي ننساها من إلفنا لها ألا وهي نعمة الصحة والعافية. نعمة الصحة والعافية التي امتن الله بها علينا، نعمة المسكن، نعمة المأكل، نعمة المشرب. يا عبد الله، إن كنت تبصر رزقك الله البصر، فإن آخر إحصائية بمنظمة الأمم المتحدة أن عدد المصابين بالعمى في العالم تجاوز 39 مليون أعمى. إن كنت تسمع وتتكلم، فإن عدد الصم والبكم في العالم تجاوز 70 مليون أصم وأبكم. إن كنت في تمام عافيتك تتحرك حيث تشاء، فإن عدد المعاقين تجاوز 1,000,000,000 معاق. وإن كنت في بيت آمن مطمئن
وفي مسكن لا تخاف على نفسك وأهل بيتك، فإن عدد المشردين في العالم تجاوز 89 مليون مشرد، وما أهل سوريا عنا ببعيد، نسأل الله الفرج لهم. فنستشعر هذه النعم العظيمة الجليلة التي رزقنا الله إياها وسلبها من غيرنا، والله المستعان. كل ذلك يقودنا إلى أمر مهم، ألا وهو استشعار السؤال عن النعم. يقول العلماء في تفسير آية التكاثر ثم لتسألون يومئذ عن النعيم، بعد أن ذكروا ما هي النعيم التي سنسأل عنها، فكان أجمع الأقوال كما قال الطبري: كل نعمة تلذذ بها الإنسان سيسأل عنها يوم القيامة. كل نعمة، نعمة أكل، نعمة مشرب، نعمة الزوجة، نعمة الأبناء، نعمة البيت، نعمة الصحة والعافية، كل تفاصيل النعم التي ستعيشها ستسأل عنها، فهل أعددت للسؤال جوابا؟ إن أعظم جواب لهذا السؤال يا عباد الله هو شكر النعم، هو شكرها. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الشاكر يا عباد الله أثنى الله عليه في كتابه، فأثنى على إبراهيم فقال عز وجل في ثنائه لإبراهيم عليه السلام: شاكرا لأنعمه، كان شاكرا لأنعم الله. وأثنى على نوح عليه السلام فقال: إنه كان عبدا شكورا، يشكر نعم الله عليه. الشكر يا عباد الله باللسان وبالفعل، بالظاهر والباطن، بالحال والمقال. الشكر يا عباد الله بأن لا ننسى تلك النعم فنألفها. الشكر يا عباد الله وأعظم الشكر ألا نوظفها في معصية الله، أن نجنبها ما حرم الله، وأن نوظفها في طاعة الله. بهذا يكون الشكر يا عباد الله. الشكر يا عباد الله يكون في ديدن يومك، في تفاصيل حياتك. بالشكر تستقر النعم وبالكفر تزول، نسأل الله السلامة. هذه قصة سبأ نمر عليها في كتاب الله. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت فأذاقها. الفاء عند أهل اللغة يقولون يفيد الترتيب والتعقيب مباشرة. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. عبر الله باللباس لأن اللباس شديد الملاصقة على الجسد، فدل ذلك على التصاق الجوع والخوف. قال بعض أهل العلم: ما ارتفعت نعمة من قوم فعادت إليه، نسأل الله السلامة. ما ارتفعت نعمة إلا وأبدلت خوفا وجوعا ملتصقا بهم كاللباس، نسأل الله العافية. فالله الله يا عباد الله في شكر النعم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: إن أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة من النعيم أن يقال له: ألم أصح لك جسدك؟ ألم أرويك من الماء البارد؟ فماذا ستجيب؟ فماذا سنجيب؟ الله الله أن نربي على ذلك زوجاتنا وبناتنا، وأن نتذاكر في مجالسنا، وأن نذكر جيراننا. ما فاض من ملائمك يا عبد الله. ابحث عن الفقير المحتاج الذي لا يجد لقمة العيش. يقول عبد الله بن سلام: إن أول ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم حينما أقبل عليه الناس قال: أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. إطعام الطعام. ما فاض من ملبسك فاعلم أن هنالك من بين جيرانك من لا يجد ملبسا، من لا يجد ما يسد به عورته، من لا يجد ما يتقي به من البرد. فابحث. وهنالك جمعيات الآن مختصة لهذا الأمر. رب أبنائك على هذا الأمر، عودهم على ذلك، ذكرهم بسؤال الله عن النعم. بذلك نكون بإذن الله أهل لدوام هذه النعم. ولئن شكرتم لأزيدنكم. أسأل الله بمنه وكرمه وجوده وإحسانه أن يديم علينا نعمه. اللهم أدم علينا نعمك ظاهرة وباطنة. اللهم أدم علينا نعمك ظاهرة وباطنة. اللهم وفقنا لشكرها على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا للقيام بحقها على الوجه الذي يرضيك. اللهم شاف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا، اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا. اصلح اللهم شيبنا وشبابنا ونساءنا وأطفالنا وبناتنا. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم اللهم من الراشدين.
اللهم اكتب لنا هذا المجلس عندك، اللهم اجعلنا ممن ذكرتهم عندك، اللهم معنا تحت ظل عرشك وفي مستقر رحمتك في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وصل اللهم على رسول الله.